السلام عليكم اعزائي التلاميذ، عزيزتي التلميذات. اذا هذا التسجيل ان شاء الله باذن الله غادي يكون خاص بتلاميذة السنه اولى بكالوريا علوم تجريبيه وتلاميذة سنه اولى بكالوريا علوم رياضيه. وغادي نقدم لكم ان شاء الله من خلال هذا التسجيل الفصل الاول اللي هو إنجاز خريطة الجغرافيا القديمة لمنطقة معينة. Donc, je vous présente le chapitre 1, la réalisation de la carte paléogéographique d'une région donnée. Donc, après الفيديو الأول كنت قدمت لا فيديو الأول اللي كان كيتكلم على لا بارتي 1 les phénomènes géologiques externes، وكذلك شرحت خلال الفيديو الأول quels sont les différents types ديال لي روش سيديمونتير وانسي دو سويت. يعني اللي بغى يتبع لا فيديو الاول شرحها فيه لا بارتي الاولى علاش كدوي، يرجع لا فيديو الاول ويتفرج فيه. دابا غنبداو لا فيديو ديال هذا الشابيتر هادي ديال لا رياليزاسيون دو لا كارت باليوجيوغرافيك دون ريجيون دوني. لا كارت باليوجيوغرافيك هي خريطه الجغرافيا القديمه، يعني كيفاش يمكن لينا نجزو خريطة الجغرافيا القديمة لمنطقة معينة. كمقدمة لهذا الفصل، la paléogéographique fait partie de la géologie qui s'intéresse à la reconstitution théorique de la géographie d'une région donnée dans un temps géologique ancien. ملي كنقول paléogéographie يعني خريطة الجغرافيا القديمة، elle fait partie de la géologie، يعني واحد جزء من لا جيولوجي، وسانتيغيس كتهتم باسترداد هاد لا ريكونستيتيسيون. هاد الكلمه ديال لا ريكونستيتيسيون خصك تكون عارفها شنو كنقصدوا بها. استرداد التاريخ الجيولوجي او استرداد الجغرافيا القديمه لمنطقه معينه في واحد الوقت جيولوجي بيان سور قديم. يعني كتكون عندي واحد المنطقه حاليا كنديروا دراسه ديال الصخور الرسوبيه حاليا، وهذيك الدراسه ديال الصخور الرسوبيه الحاليه كتعطيني مجموعه من المعلومات على كيفاش كانت هذيك المنطقه، يعني الجغرافيا القديمه ديال ديك المنطقه كيفاش كانت قبل مرور ملايير السنين. مثلا الا جينا باي اكزومبل الحوض الفوسفات، احواض الفوسفاتيه بالمغرب كنلقاو مثلا عباره عن قاره ما كاينش البحر حاليا، ولكن الا درسنا الصخور الرسوبيه اللي كاينه في هذه المناطق هذه غنلقاو فيهم بليزيور بيان سور ديال لي زانديس. باي اكزومبل انا لي فوسيل داكوغ، بحال مثلا العظام الاسنان عندي. هادو دليل على ماذا؟ على ان هذيك المنطقه كانت قبل مرور ملايير السنين كانت عباره عن بحر. هذا هو شنو كنقصد بلا باليوجيوغرافي، كندرس هذيك المنطقه حاليا، كندرس الصخور الرسوبيه في ديك المنطقه حاليا. هذيك الدراسه كتعطيني افكار ومجموعه من المعلومات على كيفاش كانت هذيك المنطقه قبل مرور بيان سور ملايير السنين. لي كيستيون اللي غادي نطرحو في هاد الشابتر، كي سون لي تكنيك ديتود دي روش سيديمونتير. قلنا باش نديرو لا باليوجيوغرافي ضروري خصنا نديرو الدراسه ديال الصخور الرسوبيه. بما اننا غنديرو الدراسه ديال الصخور الرسوبيه، شنو هما لي تكنيك ديال دراسه الصخور الرسوبيه؟ كي سون لي تكنيك ديتود دي روش سيديمونتير. هذا هو التساؤل الاول. بالنسبه للتساؤل الثاني، comment exploite ces techniques pour réaliser la carte paléogéographique des bassins de phosphate au Maroc. كيف يمكن استثمار exploiter هذه التقنيات لإنجاز خريطة جغرافيا قديمة لمناطق حوض الفوسفات بالمغرب؟ كيفاش يمكن لي أنني انطلاقا من هذه التقنيات ديال الدراسة ديال الصخور الرسوبية أننا نقدروا نجزو واحد الخريطة جغرافيا قديمة؟ كإكزومبل الخريطة الجغرافية القديمة هما خدينا أحواض الفوسفات المغرب. Maintenant, on va passer les techniques. On va commencer les techniques d'étude des roches sédimentaires. غادي نعطيكم فكرة على شنو هي التقنيات ديال دراسة خصوص بيان سور الصخور الرسوبية. On a 4 techniques parmi lesquelles on trouve les figures sédimentaires، الأشكال الرسوبية هي اللي غنشوفوا في هذا الفيديو. هذا غنشوفوا الاشكال الرسوبيه. بالنسبه للتقنيه الثانيه هي ليتود ستاتستيك، الدراسه الاحصائيه. وعندي
التقنية الثالثة اللي هي الدراسة المورفولوجية. ملي كنقول الدراسة المورفولوجية كتعتمد على دراسة الشكل الخارجي. دراسة الشكل الخارجي غادي نشوفو ديال لي سيديمون. والدراسة الأخيرة أو التقنية الأخيرة هي étude des milieux sédimentaires، دراسة الأوساط الرسوبية. دونك الدراسة ديال الأوساط الرسوبية الحالية كتعطيني ظروف بيان سور الترسب في الأوساط القديمة. Maintenant, on va commencer par les figures sédimentaires. Les figures sédimentaires, الأشكال الرسوبية. Qu'est-ce que ça veut dire les figures sédimentaires? Les figures sédimentaires, ce sont des formes géographiques qui se trouvent soit à l'intérieur ou bien à la surface des roches sédimentaires. يعني الأشكال الرسوبية هي عبارة عن أشكال هندسية، يعني رسومات توجد سواء على السطح أو في الداخل داخل الصخور الرسوبية. هذا هو المعنى ديال لي فيغور سيديمونتال. اون ا 3 اون ا 4 تيب ديال لي figures sédimentaires, parmi lesquelles on trouve ce qu'on appelle premier type, on a les rides de coron. تجاعدات التيار. تجاعدات التيار هاد الرسوم هادي هي عبارة عن رسومات كتكون على شكل، نشوفوا الصورة. دونك هاد الرسومات كتكون على شكل تموجات، راه كتلقاوهم على في الشاطئ كيكونوا تموجات. واحد الرسومات على شكل تموجات اما في الشاطئ في لابلاج او بيان في الصحراء، داكوغ بايزاج صحراويين كنلقاو هاد الرسومات على شكل تموجات. هاد التموجات كتسمى لا ريد دو كورون. دونك بالنسبه لي ريد دو كورون، بالنسبه لي زاجون دو ريد دو كورون، لي زاجون دو ترونسبور سوا لو الا كانوا في لابلاج او بيان لو فون الا كانوا في الصحراء، داكوغ. بالنسبه كتعريف لي ريد دو كورون، باش يبقى عندكم التعريف ديال لي ريد دو كورون. لي ريد ce sont des ondulations. ondulation يعني تموجات كيف ما قلت à la surface du sédiment meuble كيكونوا على سطح لي سيديمون رواسب الفتاتيه بحال الصابل، يعني رواسب لم تتعرض بعد للترسب. كاين رواسب مازال ما تعرضتش للترسب بحال مثلا الصابل، هنايا مازال ما تعرضش للترسب. كيترسموا ليا هاد الرسومات اللي هما تجاعدات التيار. بالنسبه لتجاعدات التيار اون دو تيب، يعني جوج ديال الانواع. عندي لي غيد سيميتريك كنقولوا تجاعدات متماثله، وعندي لي غيد اسيميتريك تجاعدات غير متماثله. كون فو فويي دون سي ديسان اون ا لي غيد سيميتريك، عندي تجاعدات متماثله يعني كاين واحد التماثل، محور تماثل بهذا الرسم هنا كيكونوا متماثلين. دونك الا كان هذا الرسم بهذا الشكل هذا متماثل، يعني تجاعدات متماثله، شنو انديس دو كوا او بيان témoin de que le courant est dans le deux sens. le courant dans le deux sens يعني كنقول هنا لو كورون اي بي دايريكسيونيل، يعني هنا التيار ثنائي الاتجاه، غيكون في هذا الاتجاه هذا وهذا الاتجاه، في الاتجاهين معا باش يعطيني هذا الرسم. alors que les rides asymétriques تجاعدات الغير متماثله كتكون بهذا الشكل هذا، ما كيكونش واحد تماثل، كيكونش محور تماثل. بما انه ما كاينش محور تماثل يعني ان لو سونس دو كورون غيكون اوني دايريكسيونيل، غيكون في اتجاه واحد. هنا عندي بالنسبه لهذا الرسم هذا التموج هذا عندي دو بونت، عندي جوج ديال لي بونت. عندي هاد لا بونت الاولى كتسمى لا بونت دوس، لا بونت دوس، وعندي هاد لا بونت الثانيه اللي هي كنقولوا لا بونت ريد. بونت دوس بونت ريد. بونت دوس شنو كنقصد بها؟ يعني منحدر اللي هو ضعيف، وهنايا منحدر اللي هو قوي، بونت ريد. ودائما لو سون دو كورون كيكون دو بونت دوس فيغ بونت ريد، يعني غيكون هنايا اوتوماتيكمون اتجاه ديال او منحى التيار يكون من لا بونت في هذا الاتجاه هذا، يعني اتجاه واحد اوني دايريكسيونيل. جيسبر انكم يكون واضح لي ريد سيميتريك اي لي ريد اسيميتريك. هذا كوريسبوندون بيان سور هنايا
هادشي اللي قلت التعاريف ديال لي غيد اون جينيرال لي تيب ديال لي غيد سيميتريك اسيميتريك سيميتريك قلنا témoin de courant بيديريكسيونيل لي غيد اسيميتريك الغير متماثله témoin de courant unidirectionnel وحيد الاتجاه. هنا عندكم مصطلحات حاولوا انكم تاخذوهم في المذكره ديالكم كل مصطلح والمقابل ديالو باش هكا تعقلوا عليهم. بالنسبه للغيد سيميتريك قلنا تجاعدات متماثله، لغيد اسيميتريك التجاعدات الغير متماثله، كورون بي دايركسيونيل تيار ثنائي المنحى يعني في لو دو سونس. بالنسبه للكورون اوني دايركسيونيل تيار احادي المنحى. Maintenant on va passer deuxième type de figures sédimentaires. On a ce qu'on appelle la stratification entre croisés. التطبق المتقاطع. Qu'est-ce que ça veut dire التطبق المتقاطع? À l'intérieur des strates peut présenter des fines couches obliques par rapport à la surface. C'est la stratification entre croisés. Donc هاد la stratification entre croisés ما كتكونش على la surface، كتكون في l'intérieur ديال les roches. l'intérieur des roches sédimentaires كتكون هاد la stratification اللي كنقولها التطبق، يعني مجموعة من طبقات اللي كتكون إلا لاحظتوا اوبليك، كيكون واحد التقاطع بينها وتطابق بيان سور كيكون متقاطعه فيما بينها. الا لاحظتوا كيكون متقاطعه هاد الطبقات فيما بينها وما كتكونش باراليل بارابور لا سورفاس. داكور، هذاك ما يسمى التطبق المتقاطع. كتكون متقاطعه مجموعه من الطبقات اللي كتكون هنا متقاطعه فيما بينها، تسمى بالتطبق المتقاطع، وكتكون في الانتيريور في الداخل ديال الطبقه ماشي على لا سورفاس ديال الطبقه، à l'intérieur du la couche bien sûr sédimentaire. Ces figures résultent d'un courant à deux sens. une fois نشوفوا التطبق المتقاطع نعرفوا ان لو كورون a deux sens، ماشي في اتجاه واحد. داكشي علاش كيكون هذا التطبق المتقاطع. وكنقولوا ان هنا لو ميليو بو اجيتي سيتادير وسط اللي هو مضطرب او قليل الاضطراب، يعني ما كيكونش هذاك لو كورون كيكون في اتجاه واحد، كيكون في اتجاهين معا. هذا سكون ابل لا ستراتيفيكاسيون انتر كروازي، التطبق المتقاطع. Maintenant on va passer troisième type des figures sédimentaires, ce qu'on appelle les fontes de dessiccation. شقوق التيبس. comme vous voyez dans l'image هاد شقوق التيبس كتلاحظوهم ملي كيكون مثلا الماء بعد واحد الفتره ديال اللي كتكون رطوبه، كيكون مثلا تساقطات. من بعد هاد التساقطات كتوقع مثلا ارتفاع في درجه الحراره وكينشف ليا هذاك لاغجيل، كينشف ليا كيتيبدت ليا هذاك الطين وكيعطيني هذا الشكل. هذا راه كتلاحظوه ملي مثلا كتكون تساقطات وكتجي واحد درجه حراره مرتفعه موراها كيتيبدت ليا ما كيبقاش وكيكون واحد البيغ دو وكيعطيني هذا الشكل هذا اللي كيتسمى لي فونت دو ديسيكاسيون. Les fontes de dessiccation comme définition sont des traces d'origine climatique، يعني عندهم علاقة بالكليما due à une augmentation de la température pendant leur formation. يعني l'augmentation de la température هما اللي عطاتنا هاد الاشكال هادي اللي كتسمى بشقوق التيبوس. وشقوق التيبوس غالبا كتكون على لاغجيل، كيكون لاغجيل elle perd son nom suite à une évaporation وكيعطيوني دي فيسور كي سابيل دي فونت دو ديسيكاسيون، شقوق التيبوس. On passe maintenant quatrième type ديال les figures sédimentaires. On a ce qu'on appelle les activités des êtres vivants، نشاط الكائنات الحية. فاش غيفيدني انا نشاط الكائنات الحية باغ اكزومبل مثلا ديال من بين les activités des êtres vivants on a مثلا les empreintes des pattes de dinosaures. On a aussi les empreintes de l'activité des oiseaux sur un sédiment actuel. Donc هذوك les traces هذوك les traces ديال الكائنات الحية elles renseignent sur la nature de vie et par conséquence le milieu de sédiment. مثلا عندي الديناصور وعندي مثلا الاقدام ديالو قوليه، هذوك الاقدام ديالو اوتوماتيكمون يعطوني لاج ديال هذيك لي روش سيديمونتير، لاج الكوريسبوندون لاج ديال داك الحيوان. مثلا الا كانوا لقينا اقدام ديناصور في واحد صخره رسوبيه اوتوماتيكمون العمر ديال ديك الصخره الرسوبيه هو العمر ديال داك الحيوان. داكوغ، والظروف ديال الترسب
هذيك الصخره الرسوبيه هي ظروف العيش، هي ظروف ديال العيش ديال داك الحيوان. داكوغ. Maintenant, on va passer à l'étude statistique des constituants des sédiments. شنو كيف ما قلنا في الاول l'étude des figures sédimentaires. Deuxième technique هي l'étude statistique des constituants des sédiments. On va commencer par la classification des sédiments. classification كنصنفوا الرواسب، غنشوفوا شنو هي المعايير اللي كنخدموا بها باش اننا نقدروا نصنفوا هاد الرواسب. Les géologues ont divisé les constituants des sédiments détritiques selon leur diamètre. Ils ont élaboré une échelle de classification des sédiments. Donc, هنايا عندي داروا لنا les sédiments. Ils sont classés selon leur diamètre ou bien leur taille. يعني قسموا لنا هاد الرواسب على حسب القد ديال هاد الرواسب. عندي مجموعة من الرواسب parmi lesquels on trouve ce qu'on appelle les blocs, mais qui ont diamètre ou bien taille il était supérieur à 200 mm, qui ont ce qu'on appelle les blocs. شنو هي les blocs؟ هما الجلاميد، يعني هي صخور ولا كتل صخريه اللي كتكون كبيره كتسمى لي بلوك. لي بلوك ملي كتكون كبر من 200 ملم. عندي دوزيام تيب ديال لي سيديمون كتسمى لي غالي او بيان لي كايو. لي غالي هو الحصى الكبير. ملي كيكون الحصى الكبير امتى كيكون؟ ملي كتكون لا طاي ديال هاد لي سيديمون اونتر 200 ملم اي 20 ملم، بين محصور ما بين 200 ملم و 20 ملم كيتسموا حصى كبير. عندي لي غرافيي بيان سور كيتسمى حصى صغير. حصى صغير مي كيكون diamètre compris entre 20 ملم et 2 ملم. Par la suite, on a sédiment sable soit grossière ou bien fine. En général, sable comprise entre 2 mm et 63 micromètres. D'accord? Sable او ما يسمى بالرمل كيكون محصور ما بين 2 ملم و 63 ميكرومتر. وعندي ليمون كيكون صغر من الصابل كيكون محصور ما بين 63 ميكرومتر و 2 ميكرومتر. هذا كيتسمى بالطمي. اصغر سيديمون اصغر راسب هو سكون ابل لارجيل طين اللي كيكون اصغر من 2 ميكرومتر. اعزائي التلاميذ، اذا غادي نتوقف هنايا وكنقول لكم بون شانس على بروشين انغيسترومون ان شاء الله اللي غادي يكون مهم جدا. غادي نتناولوا فيه باذن الله. غادي نتناولوا الكيفيه الرسم مي بيان. كاين دي جوج ديال مدراج ومنحنى التردد سكون ابل ليستوغرام et la courbe de fréquence. On a ce qu'on appelle l'histogramme et la courbe cumulative مدراج ومنحنى التردد. غنوريكم الكيفيه ديال الرسم ديالو بطريقه اللي هي بسيطه جدا. وهذه الفقره مهمه جدا وغالبا كتكون في الفرد على شكل تمرين. وكذلك الكيفيه ديال حساب سكون ابل اس 0 وكذلك دوغري دو كلاسمون. يعني هذا التسجيل او الحلقه المقبله او الفيديو المقبل غادي يكون مهم جدا. الى اللقاء وحد موفق للجميع.